بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأستاذ فرحاوي. غادي ناخد في هذا الفيديو الدرس تاع الدالة العكسية لدالة الآلي. إذن الدالة كتسمى بالدالة الأسية. إذا ناخد واحد المعلم، ناخد هنايا ثم تعامد، ناخدها بهذه الطريقة. هنا واحد. إذا دائما ملي كنبغيو ننشئو الدالة العكسية لشي دالة كننشئو المنصف الأول للمعلم. إذا المنصف الأول هو مستقيم يمر من أصل المعلم، والإحداثيات ديالو الأسطول كيساوي الأرتو. إذا نعلم أن الآلين كيجي طالع هكا وكيدير فراشة الجميع في اتجاه محور الأفاصي. إذا إلا جينا ننشئو الدالة العكسية نتاع هاد الدالة هادي، غادي يكون التماثل المماثل لهاد النصف المستقيم نتاع المعلم هو هذا، وبالتالي غادي يجي هذا بهاد الشكل، يجي هنايا الفوق وغادي يمر في هاد الواحد، غادي يجي داير بحال ها، وغادي يدير كذلك فراشة الجميع في اتجاه محور الأراتب، مادام هذا كيدير فراشة الجميع في اتجاه محور الأفاصي. إذا نعلم أن الآلين إكس معرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية، هذا هو داك المجال إي. إذا شكون هو المجال جي؟ الصورة نتاع إلا خدينا هذه هي إف لإكس، إذا و إف تزايدية، الصورة نتاع المجال صفر زائد ما لا نهاية. نعلم أن النهاية في صفر هي ناقص ما لا نهاية، والنهاية في زائد ما لا هي زائد ما لا نهاية. وبالتالي هاد الدالة العكسية لدالة الآلين أو دالة لوغاريتم نيبيري هي ليكسبونونسيال، كنرمزولها بحال هكا وكنكتبو ليكسبونونسيال إكس أو باختصار أو أس إكس، يعني وكتقرا ليكسبونونسيال إكس. إذا مجموعة التعريف نتاع هادي ناخدوها هي إف موان زان لإكس، تعريفها دي دو. إذا دي دو إف موان زان هو إر، مجموعة التعريف ديالها إر. الملاحظة الثانية اللي كنلاحظو في الشكل بلي أنها توجد فوق محور الأفاصيل. إذا مهما يكون إكس ينتمي إلى إر، ليكسبونونسيال إكس أكبر قطعا من الصفر. ثم نقدرو نستنتجو النهايات. نعلم أن النهاية نتاع إف إلين إكس يؤول إلى صفر زائد كتعطينا ناقص ما لا نهاية، يعني النهاية نتاع ليكسبونونسيال إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية كتعطينا صفر. إذا واحد الملاحظة هنايا، إلا كان إلين أ كيساوي بي، فإن ليكسبونونسيال دو بي إتيكال أ. بطبيعة الحال هنايا أ غادي تكون موجبة قطعا. إذا ثم النهاية نتاع إلين إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية. إذا كذلك النهاية نتاع ليكسبونونسيال إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية كتساوي لنا زائد ما لا نهاية. إذا هاد الدالة الأسية كنتعاملو معاها بحال القوى. إذا هي قوة أساسها أو، يعني مثلا أو لإكس في أو لإيكغيك، يعني ليكسبونسيال لإكس وليكسبونسيال لإيكغيك هي ليكسبونسيال إكس زائد إيكغيك. ليكسبونسيال لإكس على ليكسبونسيال لإيكغيك هي ليكسبونسيال لإكس ناقص إيكغيك كما كنديرو في القوى. ثم ليكسبونسيال دي إكس كل أس إن هي ليكسبونسيال إن إكس. إذا كنتعاملو معها مثل القوى، و ليكسبونونسيال نتاع صفر هي واحد.
يعني عندنا خاصية في القوى من الإعدادي، عندنا ليكسبونونسيال صفر كيساوي لنا واحد. بالنسبة للدالة المشتقة نعلم أن لين ليكسبونونسيال إكس هادي كتساوي لنا إكس، يعني مركب دالتين، دالة والدالة العكسية. إذا شقينا هاد الطرف لين ليكسبونونسيال إكس كيساوي الاشتقاق تاع إكس، هادي عفوا هادي كنديرو هذا اللي داخل الالين كنشتقوه في البسط وكناخدوه في المقام كما هو، وهذا الاشتقاق ديالو واحد. هذا غادي نردو لهاد الطرف، هذا كيعني بلي ان ليكسبونونسيال اكس بريم هي واحد في ليكسبونونسيال اكس، بمعنى كتبقى كما هي. بصفة عامة إلا خديناها الآن بصفة عامة لين ليكسبونونسيال اي لي اكس، بغيت ندير لها الاشتقاق، إذن هي هي أولا كتساوي اي لي اكس بريم. إذا الاشتقاق تاع هادي هي ليكسبونونسيال اي لي اكس بريم على اي لي اكس، وهنا كتعطينا اي بريم لي اكس دالة كيف ما بغات تكون. هذا كذلك نجيبوه هنايا نفس الشيء. إذا غتعطينا ليكسبونونسيال اي لي اكس بريم كتساوي اي بريم لي اكس في ليكسبونونسيال اي لي اكس، وبالتالي هذه هي الخاصية ناخدوها اي لي اكس بريم كتساوي اي بريم لي اكس الاشتقاق نتاع الدالة في ليكسبونونسيال اي لي اكس. إذن هذه هي الخاصية العامة. ناخدو واحد المثال مثلا، إلا خديت مثلا اف لي اكس كتساوي ليكسبونونسيال تاع 3 اكس زائد واحد، بغيت نشتقها اف بريم لي اكس كتساوي ليكسبونونسيال نتاع 3 اكس زائد واحد بريم، وكتساوي 3 اكس زائد واحد بريم الاشتقاق ديالها في ليكسبونونسيال نتاع 3 اكس زائد واحد، وهادي الاشتقاق تاع داك 3 ليكسبونونسيال 3 اكس زائد واحد. إذن هذا بالنسبة للاشتقاق. إذا نقدو ناخدو كذلك بعض التساوي أو بعض العلاقات اللي في ليكسبونونسيال. يعني مثلا نبين أن ليكسبونونسيال نتاع إكس زائد واحد عند ليكسبونونسيال نتاع واحد ناقص إكس الكل أس اثنان كتساوي ليكسبونونسيال نتاع 4 إكس. هذا نتعامل معه بحال القيو، دالة على دالة أو قوة خارج قوتين اللي هما نفس الأساس. غادي ندير أو، هذا نطلعو الفوق غادي ندير إكس زائد واحد ناقص واحد ناقص إكس الكل أس اثنان هي أو، ونحذفو الأقواس غتولي لنا هنا إكس زائد واحد ناقص واحد زائد إكس الكل أس اثنان، وتعطينا هنايا هي ليكسبونونسيال هاد واحد وناقص واحد يتحيد تبقى جوج إكس الكل أس اثنان، ونطبق عليها خاصية نتاع القوى. هذا فهذا هي ليكسبونونسيال تاع جوج في جوج إكس اثنان في اثنان إكس، يعني هي ليكسبونونسيال 4 إكس. بالنسبة لحل المعادلات في هذا الصدد، يعني إلا بغيت نحل معادلة فيها ليكسبونونسيال، مثلا حل المعادلة ليكسبونونسيال تاع إكس كيساوي 3 مثلا. إذا لاحظوا أن ليكسبونونسيال دائما موجبة، يعني إذا كان ليكسبونونسيال إكس كيساوي عدد سالب غادي تقولوا المجموعة الفارغة ليس لها حل. إذا هنايا كما كان عندنا في الالين كندخلو ليكسبونونسيال ولا ليكسبونونسيال، الآن ندخلو الالين، يعني هنايا إكس بحال الين ليكسبونونسيال إكس كيساوي الين 3، هذا يعطينا إكس كيساوي الين 3، نديرو اس كتساوي الين 3. نريد حل المعادلة التالية. حل المعادلة ليكسبونونسيال إكس زائد ليكسبونونسيال ناقص إكس كيساوي 2. إذن هاد ليكسبونونسيال ناقص إكس نقدرو نكتبوها هي ليكسبونونسيال إكس زائد واحد على ليكسبونونسيال إكس ناقص 2 كتساوي 0. هنا
نوحدو المقام، هي لإكسبونونسيال إكس نكتبوها كأس 2 زائد 1 ناقص 2 لإكسبونونسيال إكس على لإكسبونونسيال إكس كتساوي صفر. إذا نعلم أن كسر كيساوي صفر، هذا كيعني أن البسط هو اللي كيساوي لنا صفر. لإكسبونونسيال إكس كل أس 2 ناقص 2 لإكسبونونسيال إكس زائد 1 كتساوي صفر. هذه اللي لاحظها راها هي متطابقة هامة. إذا هي لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 لكل أس 2 كتساوي صفر تكافئ. إذا أو تستلزم لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 كتساوي صفر. إذا لإكسبونونسيال إكس غادي يساوي لنا 1. هذا كيعني أن إكس غادي يساوي صفر، وبالتالي إس هي صفر. إذا بالنسبة لحل المعادلة على الشكل التالي، إذا حل المعادلة الثانية 2 لإكسبونونسيال إكس ناقص 3 لإكسبونونسيال 1 ناقص إكس كتساوي 2 أو ناقص 3. هاد ناقص إكس دائما حاولوا تخلصوا من ديك ناقص إكس باش يكون عندكم غير نفس القيمة، ممكن نضع إكس كتساوي إلى آخره. إذا هنا نقدرو نكتبو 2 لإكسبونونسيال إكس ناقص 3 أو على أو أس إكس، أو أو على لإكسبونونسيال إكس كتساوي 2 أو ناقص 3. ثم نوحد المقام، نرد هذا لهاد الجهة كاملة ونوحد المقام. المقام موحد غادي يكون هو لإكسبونونسيال إكس. هنا عندنا صفر، هنا غادي تولي لنا 2 لإكسبونونسيال إكس الكل أس 2 ناقص 3 أو. هذا ملي غادي نرجعوه للطرف الآخر غادي يولي ناقص 2 أو في لإكسبونونسيال إكس زائد 3 لإكسبونونسيال إكس كتساوي لنا صفر. هنا نقدو كذلك إذا نستغنيو على هذا المقام، لأن البسط اللي غادي يساوي صفر، يعني نديرو 2 لإكسبونونسيال إكس نكون أس 2. نبدا نعمل هنايا زائد، نعمل بالإكسبونونسيال إكس، تبقى لنا هنايا 3 ناقص 2 أو، وناقص 3 أو كتساوي صفر. مادام هنايا من الدرجة الثانية نقدرو نديرو نضع إكس كبيرة كيساوي لإكسبونونسيال إكس. إذا هاد إكس راها موجبة، وتولي لنا عندنا 2 إكس أس 2 زائد 3 ناقص 2 أو في إكس ناقص 3 أو كتساوي صفر. ونديرو لها دلتا، يعني معادلة من الدرجة الثانية. دلتا هذا أس 2 بي أس 2 ناقص 4 أسي، ناقص وكاين واحد الناقص هنا تولي زائد 4 في 2 في 3 في أو. 4 في 2 8 في 3 24 أو. هادي نشروها هي 9 ناقص 2 في 2 في 3، يعني ناقص 12 أو زائد 2 أو نكون أس 2 زائد 24 أو. نقدرو هذا نبسطوه، يعني عندنا هنا 9 زائد 12 أو زائد 2 أو الكل أس 2، وهذه متطابقة. غير هذه لاحظوا منين نشرناها كان عندنا هنا الناقص ونفس الكتابة، وعندنا هنا الزائد، يعني غادي تولي 3 زائد 2 أو الكل أس 2. هذا دلتا. إذا مادام موجب يقبل حلين، أو تقبل هذه المعادلة حلين. إكس واحد ناقص بي، يعني ناقص بين قوسين 3 ناقص 2 أو ناقص جذر مربع دلتا، يعني هذا غادي تولي 3 زائد 2 أو على 2 أ على 4. ونكملو هنايا حذف الأقواس، تولي ناقص 3 زائد 2 أو ناقص 3 ناقص 2 أو على 4، وتعطينا في الأخير هذه غادي نختزلو بها أو نبسطوها وتعطينا ناقص 6 على 4 اللي هي ناقص 3 على 2. بالنسبة للحل الثاني غادي تعطينا غير هنايا الزائد، يعني غادي تولي عندنا نختصرها ناقص 3 زائد 2 أو زائد 3 زائد 2 أو على 4. هذه تمشي وتعطينا 4 أو على 4، يعني هي أو.
الآن حنا بغينا نحلو معادلة وضعنا شروط في الأول لأن خص يكون داك إكس موجب لأن عوضناه بالإكسبونونسيال، وبالتالي بما أن إكس أو إكس كبيرة أكبر قطعا من صفر، إذن هذاك ناقص 3/2 ليس حل، وبالتالي غادي يكون الحل هو أو. إذن إكس كيساوي أو، هذا كيعني أن ليكسبونونسيال إكس كيساوي أو. وباش نحذفو هاد أو كندخلو الإليمنا والإليمنا، وبالتالي إكس غادي يساوي لنا 1. إذن إس غادي تعطينا فقط العدد 1. ناخذ بعض النهايات غادي ندرجها فقط. إذن كإضافة النهاية نتاع إكس لإكسبونونسيال إكس يؤول إلى صفر إلى ناقص ما لا نهاية عفوا، غتعطينا هادي صفر. إلا لاحظتو ملي كيكون عندنا الإلين مع إكس في الغالب كناخدو النهاية نتاع إكس، يعني مثلا بين قوسين عندنا النهاية نتاع إكس إلين إكس يؤول إلى صفر زائد، هادي كتعطينا صفر، رغم أن هذا كيعطينا ناقص ما لا نهاية، وهذا يعني لاحظتو في الشكل بلي أن إكغيك يساوي إكس جاي فوق إلين إكس، بحال كنقولو مثلا هذا كيغلب على هذا، حتى هنايا ليكسبونونسيال كيغلب على الإكس. ثم النهاية نتاع ليكسبونونسيال إكس على إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، هادي كتعطينا زائد ما لا نهاية، يعني هادي اللي غادي ناخد النهاية ديالها رغم أن عندي شكل غير محدد. بالنسبة بصفة عامة كتكون عندنا النهاية نتاع إكس أس إن إكسبونسيال إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية، هادي كتعطينا صفر. و النهاية نتاع لإكسبونونسيال إكس على إكس أس إن إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، غادي تعطينا كذلك زائد ما لا نهاية. ثم خاصية أخرى النهاية نتاع لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس يؤول إلى صفر، هذه ما هي إلا قابلية الاشتقاق، هي لإكسبونونسيال إكس بريم في صفر، وبالتالي تعطينا 1. إذا النهاية ديالها كتساوي 1. مثلا عندنا النهاية نتاع إكس يؤول إلى صفر لإكسبونونسيال 3 إكس ناقص 1 على إكس، وحسب. بغيت نحسب أنا هاد النهاية، إذن نحاول دائما نهرب لهاد النهايات لي ستاندار اللي كناخدوهم يعني ثابتين، يعني خص يكون هاد القيمة بحال هادي إلى آخره، ولكن نتعلمو واحد نضع، يعني واحد التغيير المتغير اللي غادي تحتاجوها، تقدروا تحتاجوها في التكامل أو في الدوال الأصلية، يعني التكامل بصفة عامة. إذا نديرو نضع إكس كبيرة كيساوي 3 إكس، وما نحبسوش غير هنايا، نبحثو على هاد إكس، أي إكس صغيرة هي إكس كبيرة على 3. ثم عندنا إكس صغيرة يؤول إلى الصفر، هذا كيعني أن إكس كبيرة كذلك يؤول إلى الصفر، نعوضو هنايا وغادي نحسو. ثم نديرو لهادي مثلا، هاد غادي تولي لنا على هاد الشكل، النهاية تاع إكس كبيرة يؤول إلى الصفر لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس على 3، وهادي غادي نحسبوها على هاد الشكل، يعني هي النهاية نتاع إكس يؤول إلى صفر، هادي غادي نضرب في المقلوب غتولي لنا 3 عامل لإكسبونسيال إكس ناقص 1 على إكس، هادي قاعدة عندنا 1 ونضربوها في 3، هي 3 في 1 وكتعطينا 3. وممكن كذلك نضرب هنا في 3 وهنا في 3 ونخدم بها بطريقة أخرى. إذن بالنسبة مثلا النهاية، حساب النهاية نتاع نهاية إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية إكس ناقص لإكسبونسيال إكس. إذن قلنا راه منين كيجي هذا مع هذا، ولكن بعملية الضرب، يعني إما مقسوم عليه إما الضرب، ماشي الجمع ولا الطرح. بالتالي نعوضو في الأول، هذه تعطينا زائد ما لا نهاية، هذه تعطينا زائد ما لا نهاية مع الناقص، إذن شكل غير محدد،
مادام كنعرفو بلي أن هذا فافوري على هذا يعني كيغلب عليه، نقدرو نعملو الآن بإكس باش تجينا هاد القاعدة، باش يجينا في المقام. تعطينا 1 ناقص لإكسبونسيال إكس على إكس. هاد النهاية هادي تعطينا زائد ما لا نهاية، هاد الناقص هي ناقص ما لا نهاية، في الأخير تعطينا زائد ما لا نهاية في ناقص ما لا نهاية اللي هي ناقص ما لا نهاية. ونعللو لأن النهاية نتاع لإكسبونسيال إكس على إكس في زائد ما لا نهاية كتعطينا زائد ما لا نهاية. ثم إلا خديت هاد النهاية نتاع لإكسبونسيال إكس ناقص لإكسبونسيال ناقص إكس، إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. هنا لاحظوا إلا عوضت لإكسبونسيال إكس زائد ما لا نهاية يعطينا زائد ما لا نهاية. هنا ناقص إكس غادي تولي عوض إكس يؤول إلى ناقص ما لا زائد ما لا نهاية، هاد ناقص إكس غادي يمشي لنا لناقص ما لا نهاية، يعني النهاية نتاع هذا صفر. غادي تعطيني نكتبها هكا مباشرة كتساوي ونعلل لأن النهاية نتاع لإكسبونسيال إكس يؤول إلى زائد كتساوي زائد ما لا نهاية، والنهاية تاع لإكسبونسيال ناقص إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية عفوا كتساوي لنا صفر. هنايا نقدرو نديرو مثل هاد القاعدة نضع إلى آخره. إذا هنا نتوقف إلى فيديو آخر إن شاء الله، غادي ناخد فيه تمارين أخرى في هذا الدرس. مع السلامة.